استغفر الله يا ربي. بسم الله. السلام عليكم خوتي، واش راكم؟ لاباس؟ الحمد لله. خوتنا، انا راني في الحوش خارج. Bon، حنا résidé 1930 هنا في البلاصة هذه خريسيه، جاي ما بين برتوته وخريسيه، وبرتوته قريبه بزاف قليله. Bon، انا خارجين ليك ال piste خاوتي، والله العظيم. وال malheur que c'est que هنا كنت تحب زعما انت تخدمها وتجيب case معايا، يسيزيو لك ال case، والله يدو لك ال case، يدو مول ال case fourrière. شوف منا حسبوا خاوتي 1 كيلو في la piste هكذا تقع في la suspension. نقول لك 1930 résidé، c'est-à-dire انا جدي مجاهد انا في الحوش هذا كمعايا، جدي عقد هنا في الحوش هذا في ال 45. المهم قلت لك ni éclairage public ni goudron كي الناس، parce que علاه مستثمرة فلاحية؟ انا مانيش نشوف الاستثمار الفلاحي هنا كاع. ليك مستثمرة فلاحية، انا ماذا بيا تكون مستثمرة فلاحية كي تكون تجني الثمار وترد الخيرات للدولة، راك معايا؟ Mais ارض قحلة هذه، ما كان عارف كان والو. وهذه البلاصة قلت لك هنايا ما la mairie بالك ما يعرفوهاش، يعرفوها في ال vote، يجوا يجيبوا ال car هذيك، يجوا زعما يكلخوا للشيوخ والعجايز soi-disant، ما كان والو. ما كان ni مستثمرات فلاحية ni والو، مانيش نشوف الاستثمار الفلاحي هنايا. هذا الزيتون ما يديرش، اذا دار يدير حباته وما يزيدش يدير. قلت لك هنا la piste ما كان goudron، ما كان éclairage public من وقت فرنسا. ها هذه شاريها soi-disant، شاريها قاوري بكري منا، يقولوا شاريها هي فرنسا كي جدت كلش، كان يدخل بالكاليش منا. اخدم انت دوكا يصيبوك باش يجوا تاع البلديه، باش يخرجوا ما يخرجوش، يقول لك ممنوع تدخل case هنا، parce que علاه مستثمره فلاحية. شايف خوتي كنت مسخروا بينا والله sérieux، وغير الاستثمار الفلاحي هنا. وهادو خاوتنا جيراننا جاوبنا وحبسوا لهم، غيبوا لهم وحبسوهم وخلاوهم هكذاك. حنا دوكا تروح تشري تشكي la cadastre، يقول لك ماكمش تابعين لينا. تروح الفلاحة يقول لك حنا اللي من انا تابعين. ما داروا لنا تسويه، ما داروا لنا، ما كاين تسويه الحواش، ما معايا، ما قسمونا وين رانا، ما فهمونا واش كاين، ما قالوا لنا كاين هذه، ما كاين والو، ما خدموا لنا كواغط. Et pourtant حنا كيما يقول لك حنا ابا جد زايدين هنا، ما كان والو. ليك هذه تدخل انت في الليل. دوك انا في عمري 34 سنه، نشوف كنت نقرا، كنت نطلع منا هذا الواد، هذه ال virage juste كان يحمي.